السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مع فيديو جديد. درت لكم جولة في مرجان. بديت لكم بهذه ديال الصابون، كتجي على هذا الشكل كما كتشوفوا. كديروا فيها الصابون سائل، سواء كتحطوها في لافابو ولا في الطواليت، كتجي زوينة، المنظر ديالها زوين ما شاء الله. هذه كيتحطوا فيها الشيتات مع الصابون. الثمن ديالهم داير 69 درهم. كاينين في اللون داك الزرق والابيض، وكاينين صراحة اشكال وانواع. كاين هذا الشكل حتى هو اللي كيجي على شكل قريعه، تيكون فيها الصابون سائل. الثمن ديالها حتى هي 69. كاين في داك اللون النقري وفي اللون الذهبي، زوينين بزاف بزاف. وفيهم هادو اللي كتجي مع مناسقه معاها، هادي ديري فيها الشيتات ولا الصابون، يعني معجون الاسنان، كيجيو زوينين ما شاء الله. كاينين في جوج الالوان، وكاين هاد اللون حتى هو الابيض مع اللون ديال الخشب، راه بلاستيك اخواتاتي، يعني قريعه ديال البلاستيك. كتصلح هذه للصابون السائل، وهذه كديري فيها الشيتات مع الصابون معجون الاسنان، كيجي الشكل ديالها زوين. كاينين اللي دائرين في دوك القريعات ديال الصابون السائل، فيها اللي دائري وفيها اللي مربعه، فيها الشكل اللي بغيتي. كاينه هذه ديال الصابونه اللي كتحطي فيها الصابونه، جاية بهذا اللون بالبيض مع اللون ديال الخشب. هما غير بلاستيك اخواتاتي، ولكن دايرين ليهم داك اللون. هي 29 درهم، وحتى داك اللي كنديروا فيها الصابون والشيتات دايرة 29 درهم. يعني هادوك ديال البلاستيك الثمن ديالهم ناقص والمنظر ديالهم زوين. وهادو ديال البديع شوية الثمن ديالهم زايد، حيت راكم عارفين كاين الفرق ما بين البلاستيك والبديع، كل واحد على قدر المستطاع ديالو. هادو ديال البديع ملي من الفوق كما كتشوفوا دايرين لهادي 29 درهم، وهادي عاود ديال الشيتات مع معجون الاسنان 55 درهم. كاين اشكال وانواع. كاينين هاد الطابيات والزربيات الصغيورين، كيجيو حتى هما فنين وما شاء الله، فيهم الالوان والاشكال كما كتشوفوا معايا. هاد القريب 159، كتجي كبيبره وزوينه ما شاء الله. كاينين الاشكال والانواع. كاينه هذه اللي بالبيض وفيها داك اللون الزريق، يعني زوينين ب 119. هذه دايرة 119 درهم. كيجيو طابيات هكا طوالين في شي couloir ولا في اللي كيكون عندها حدا الطواليت اعزكم الله، تكون تما مساحة ولا هذا تديرها حدا لافابو ولا اي زعما البلاصة اللي غادي تجيك فيها، وكيكونوا زوينين وفيهم اشكال وانواع. كاينين 129. هذه هاد البيج، يعني لون واحد وزوينه ما شاء الله. كما كتشوفوا كنوريكم الثوب و les détails وكل شيء والاثمنه. وكاينين في هاد ال gris 169 درهم. هادو زوينين حتى هما، كيجيو 3 pièces، يعني كتجي وحده كبيرة وجوج، يعني اللي غتحطي حدا la chasse وحده لافابو، وهكا اللي كتحطي في الدوش ديالك ولا حدا الباب. المهم كيجيو 3 pièces 249 درهم. بالنسبة لهادو اللي في هاد اللون الاحمر كيجيو زوينين ما شاء الله، حتى هما 3 pièces. هانتوما كنوريكم les détails وكل شيء، يعني كيكونوا 3 pièces. وكاينين في هاد اللون حتى هو زوين ما شاء الله، هاد اللون الاخضر اللي غامق فيه هاد ال doré داخل فيه زوين، وحتى هاد اللون البيج مع ال marron ولا اللون مغموق شوية ديك غادي لل grenat، زوين ما شاء الله. 3 pièces الاخوات، الثمن ديالها 219. بالنسبة لهذيك اللي فيها ال beige وال marron ولا ال grenat غامقه. بالنسبة لهادو عجبوني حيت هادو يصلحوا يتصبنوا حتى في la machine à laver، يعني زوينين. الثوب ديالهم بحال قلتي الثوب ديال الفوطه، ولكن هما راه طابيات كيدخلوا للماكينه يتصبنوا كيرجعوا نقيين وزوينين ما شاء الله. كاين بزاف ديال الاشكال والانواع. كاينه هذه اللي كتجمع فيها اللعاب ولا كدير 174 اللعاب ولا الحوايج ولا اللي بغيتيها هي، يعني زوينة ما شاء الله وعملية. واللون ديالها كاين فيها الكحل مع اللون الخشب وفيها البيض مع اللون الخشب، زوينة بزاف. هذيك عجباتني صراحة ب 129 درهم. وهنا دايرين لكم 3 ديال ميو بواحد الثمن زوين ما شاء الله ب 28.50 درهم، يعني الثمن ديالهم زوين. وهاد ميو حتى هو داير 31 درهم pack في 3، يعني زوين ما شاء الله. هاد اوني داير 20.95 درهم، كيعطيكم اوني كبيرة مع اوني صغيرة، زوين حتى هو فيه العرض زوين. وكاينين عاود هادو ب 28 درهم. هاد السطيله ديال اوني مع داك الاوني الصغيور، يعني وفيهم ديال الحامض ديال الخزامه، يعني كاينين نكهات اللي مختلفة. هنا دايرين لكم تخفيضات 24 درهم هاد سيلباك، يعني كاينين تخفيضات مهمة في مرجان الاخوات بالنسبة لهادشي ديال مواد التنظيف. كاين le choix بزاف بزاف وكاينين تخفيضات. هادو جوج ديال ماكسيس كما كتشوفوا معايا دايرين ليهم 17.95 درهم، وهاد ماكسيس دايرين ليه 28.50 درهم، وفيه بزاف بزاف ديال النكهات. هو فيه 3 يترو اخواتاتي، فيه ديال النعناع، فيه ديال هذا ديال الورد، ديال الخزامه، كاينين بزاف ديال النكهات. وكاين هاد امو حتى هو راكم عارفين امو، يعني شي حاجة زوينة ما شاء الله. دايرين لكم تما 1 لتر gratuit، يعني زايدين لكم 1 لتر gratuit، دايرين معاه هاد داير بحال عفوا معطر الملابس، دايرين معاه معطر الملابس مع امه وزوين. وهنايا كاينين هاد معطر الملابس حتى هو دايرين فيه برومو جوج ب 37.95 درهم، وال qualité ديالو راه زوينة، خاصة هذاك ديال الورد زوين ما شاء الله الريحة ديالو. هنا كاينين 3 ديال هاد سانيكروا بثمن 17 درهم، زوينين ما شاء الله. وهنايا كاين هاد جافيل chloré ب 18 درهم حتى هو زوين اخواتاتي، يعني شي حاجة اللي مزيانه وما شاء الله. كاينين برومو واعرين في مرجان. وكاين هاد ماكسيس هو وجافيل حتى هو دايرين فيه برومو 19.95 درهم، يعني اثمنه اللي زوينة ما شاء الله. وكاين هاد ماكسيس حتى هو الكبير كما راكم كتشوفوا الثمن ديالو 109 درهم، يعني راه خنشه كبيرة ما شاء الله. وكاينين هنايا عندي الخاميات، كاين الاشكال والانواع الاخوات. كاين هاد الخاميه الزوينة بزاف في هاد اللون ال bleu marine، صراحة كتجي هماويه وزوينه، يعني اللون ديالها فن اخواتاتي ب 79 درهم كما كتشوفوا معايا، يعني هادي فيها تخفيضات. كاينه حتى في الابيض ب 79 درهم، في هاد ال saumon 79 درهم، وحتى في الصفيفر 79 درهم، في الخزي 179، وكاينه هاد الخاميه 149، الاثمنه ديالهم 118. لهادي عاود اللي كيبان فيك اللي كيبان العود يعني دايز منها. كاين هادي ديال ال saumon الوان واشكال. كاينين هنا الفوطات، هاد الفوطه 29 درهم، ولكن راه ال qualité ديال المرجان راكم عارفين فهادشي ديال الفوطات زوينين صبان ورد، وراكم عارفين ال qualité ديالو. كاينين هادو اللي كبيرين شوية 35 درهم، زوينين في الحمر ما شاء الله، راه كيبان لكم كلشي الاخوات. كاينين في الزرق، كاينين في الكحل، كاينين هادو اللي صغيورين ب 12 درهم، الفوق كاين 14 12، يعني دوك الاثمنه فاش كيدوروا من 14 12 صغيورين. كنهضر لكم الاخوات على الصغيورين، الكبيرين 35. هنايا عاوتاني هاد الشكل كاينين ب 29 كما كتشوفوا هاد البويض، وهادي اللي فيها من الجناب هادو ب 45 درهم، ولكن زويونين الاخوات. وهادو عاوتاني 69 درهم، فيها الاحمر فيها الموف، الاشكال والانواع ما شاء الله، كاين le choix بزاف. وال gris الابيض دايرين فيهم promotion الاخوات. صراحة مرجان دارت اثمنه زوينة، وكاين ال qualité ما شاء الله، وكاين le choix بزاف بزاف. وحتى هاد الزرقين زوينين 69 درهم، على حساب العبار ديال الفوطه واش صغيرة واش كبيرة، يعني كاينين اثمنه مناسبة متناول الجميع. كاين اللي هذا اللي غاليين واللي رخاصين، ولكن صراحة كاين le choix حتى في اللي الثمن ديالهم مناسب. وهكا تيكون الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم، ديروا لايك واشتراك، وبسلامه عليكم فيديو جديد ان شاء الله.